aber gefuckt, bitte noch ein Foto. Fortnite, not another Fortnite. Da kann man mutig geht auch Fly Explosive, so mit der Fly kann man Fly Explosive in dem Seil. Weil er nicht Fly Explosive hat, aber so der High Explosive im Seil, High Explosive am Seil soll er gerne der Hass auf der Lage. High Explosive, da kann man mutig nicht so ein Foto mal den. Mit diesem Pamal hat Delta bis ich da die Lehrt, du bist mir mit Heuer. Ja, man kann die der High Explosive, da kann man nicht so mal den so gut. Ich will die Hakete mit Fakete in Netflix und RBC Hakete, Kanobel, Klinke von Hakete. Vertraut haben wir so eine Kurs auf Fly Explosive, das macht keinen Sinn mehr. Fabel und Kamal, wir haben halt die Schule, Fly Explosive, warum wir echt nicht mehr haben, du hast gefahren, in Kulli Fall, in Fafi, in Quaited Missil, und da kann man gut das Success, war hat du denn, ja Kamal, das war Quaited Missil, yeah, Missil Kamal. وكمان الفافيا كمان انه هبه فيه كمان لكاو بس في الموت بس كمان سيزن فيه فيها صوت وقت صوتي هي السيد باك لكاو كمان سيد باك بس في الموت كبس ييه اوكي كمان مش كان في حاجه شلت فيها كمان سلا ما كنت تمسي كنت تمسي خسنا على فكرة انا سأقولك بمساكي بمساكي يا جماعة ولكن كنت تمس بخسنا يا حبيبي يا رب ما اموت انا بانسس او يا مان بس كمان كده في تشيست بس في تشيست ممكن تلاقي لانس بيت لا تعالوا نشوف السلاح اللي بصوتي انا بصوت قاعد تسقط فينا وانا اللي فاكلها بعيدة والناس بنبدأ نتحرك كده تسقط فينا كمان لا لحد ما تسقط سيتو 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 في كمان احلى موتة كمان مش ممكن مش احلى احلام بس من احسن موتانا كمان السلام عليكم هو خلصنا مهمتينا كمان بتاع واحدة خلصنا كمان كده خلصت مهمتين اقتل عصر لوقت الخمسة خانتين فيس كمان خلصت كل مهمات ويكس ليها كمان خطوطة كمان الحمد لله مخلص كل مهمات ويك 1 2 3 ولسه دلوقتي مخلص معاكم 3 قبل 4 5 6 7 من كيبل بلوك بس السيسون 5 دلوقتي كمان في واحد شكي هيروح قايل لي لا على فكره هو اسمه لوت ليب انا عارف بس كلمه بلوك بس الاسهل عشان كده اغلبنا بنتوحى كده عارف يعني الناس ناس لطيفين عليك كمان لايك وشير ولا ما تكون نفس السبسكرايب.
ولا بينا. طبعا يا جماعه تسلكوا ليه بقالي 3 4 5 ايام ما بنصلش اي فتحات، فطبعا تسلكوا اتسلم باتا حلا. ايه او توقفش يا سبحان الله. انا ده انت طبعا في شوية لوكيشن بينج عادي عادي طبعا، في ناس كمان بينج عندهم 100 يقولوا 100، انا انت عادي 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 فقط. اوكي كما سبحان الله كما اول موت انا لعبت في فلاي اكسبلوسيف ده كمان للاسف ما ماتش فيكتورا، بس وصلت التوب 5 او 8 حاجه زي كده. هابي بيرثدي تو يو تشيزو تشيك، هابي بيرثدي. لا لا ايوه ما بنش هنا انا بلعب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحت بكل خبأ، والسلام عليكم.